جامع الزيتونة في تونس. حمامة ما قتلهاش، وعندي الملف تاعو، عندي la carte d'identité تاعو فوتوكوبي، مكتوب بومدين، هو واسمه احمد محمد بوخروبه، ومكتوب غير بومدين وحطوه من تحت كولونيل، وهو حمامه ما قتلهاش، jamais دار الحرب. متجمع الحركة des gros harkistes، les caporaux تاع فرنسا jusqu'à présent مازالهم يخدموا في البلاد parce qu'ils sont gérés par des généraux françaises. يعني الناس فرنسا ما زالتها في الجزائر. علاش داروا احتفال بين الجيش الفرنسي والجيش الجزائري في شونجيليزي؟ عندها واحد 5 سنين في الشونجيليزي داروا احتفال. وعلاش تبون قال لك حنايا انا نستعرف بالماكرون، ماكرون راجل، وتبون هذا ولا تبون ولا مش عارف واسمو هذايا بالاصل ديالو هو juif، c'est يهودي، يعني بالجد الجد. العربي بالخير اللي كان هو يعني الشيكور تاع les colonels à l'époque، c'est un officier تاع فرنسا اللي اسمه العربي بالخير، اللي سمى روحه العربي بالخير، وهو اسمه جوزيف عبيد. هذا تانيك يهودي وتربى في فرنسا وكبر في فرنسا، c'est un officier تاع فرنسا. بالخادم اللي كان secrétaire général تاع ال FLN ايراني، c'est un Iranien. سعيداني اللي دا الملايير وهرب، هو تونسي في الاصل وراه هرب، راه في المغرب. طيب لوح اللي كان يعني وزير نتاع العداله دا الملايير ويضحك في ال parlement، يضحك.